ما راح تضيع بعد اليوم. عندك ايفون؟ روح ال App Store وثبت برنامج Kuwait Finder، برنامج البحث الشامل لكل مواقع الكويت، مدارس، مطاعم، مراكز تسوق وغيره، واكثر بعد. Kuwait Finder يحفظ قائمة عناوينك المفضلة. Kuwait Finder يقدر يحدد العنوان اللي تبيه بكل دقة. تقدر تبحث باسم المنطقة ورقم القطعة والشارع ورقم العقار، وإذا عندك الرقم المدني راح يكون بحثك أسرع. حدد الموقع وتقدر تحصل على كل بيانات الموقع الأخرى. Kuwait Finder يرسم لك أسهل طريق للمكان اللي تبيه. تقدر بعد تشارك كل هالمعلومات بكل سهولة. مع Kuwait Finder ما راح تضيع وقتك وراح توصل لهدفك. Kuwait Finder، برنامج البحث الشامل لكل مواقع الكويت، من الهيئة العامة للمعلومات المدنية.